الناموس كانه يحفظ. ومن حماريبكم عاد حفظ صالح. اسمع يا رجال، اما انك تمشي علي سلم وقبالات في بلاد ياب فلا هم مشتن علينا. احنا بوجهنا عندك، عطني سلم ابوك وجدك، عطني سلم ابوك وجدك. انت جيت بوجهك. ايه انت جيت بوجهك. ايه هالرجال جاي الان البيت كفلا وقبلات. ما علي من كفالك، هلا ما عليك منهم الله يحفظ. ما علي من كفالك. انا ابغى سلمك، انا ابغى سلمك. يا ابو سلمان صلوا على النبي. صلوا على النبي. اللهم صل طيب اطلع ارجع خلي الشاريين. طيب يا ولد طيب ارجع يا ولد شوي ارجع ارجع. شوفنا وجهك ان شاء الله باذن الله يهديك خير. اما في المقرح مبروك. خلك شجعان لما صلحتوا فرحتوا. سجدوه. اسمع جعلك حياه، اسمع يا ابو سلمان. يا ابو سلمان. لا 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 يا علي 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 يا ابو سلمان ولا هو بيصير على النبي. يا علي صلوا على النبي يا رجال. يا علي يا ابو سلمان خلي قلبك عندي. ارجع شوي يا ولد. وجينا كلبونا مع الانسان، لا المرمان ولا المسعد ولا العامل كله. اسمعنا بدويه. الحين جالس حياه. المثار وجال، المثار وجال، واللي تبغى عند الله سبحانه وتعالى بتعينه وتجمع عندنا يا احباب وحطان كلبونا. اسمعنا بدويه. واما الشيء اللي يخصك انت من خطا، من اديان، من امور، من وفايا، ما حنقول اعطيها لو جينا، حن الربع ذا بيحكمون فيها وتكلمون وقدروا انسابكم اخواننا خوالي وصاي جبران ومقرا حقوقنا والمحبه كذلك والعامل وبالاحمر معنا ووادعه معنا وفي رجال من يوم معنا غير اهل البيت لهم حق علينا ويجملونا جعلك الحياه جعل ربي يطول عمرك. والله اللي في دربنا في شروان انه ان شاء الله ما يبور فينا، ما حنقول مالك شيء. اسمعنا في وجهك بنجيك ووكل الله سبحانه وتعالى. والرجال ترى قدوه بمعنيه بيض الله وجهه. جينا همس شايبكم وشايبنا وخذنا 10 دقائق والله الذي لا اله الا هو. يوم جينا عندي يوم اليوم قلنا المقرح من روسنا، ولما جينا في الصاله بتشوفوا وضعهم وكلامهم وعلمك طيب اللي يلومك الله يلومه. والخطا حصل، لو ما في خطا ما جينا. جعل والدك في الجنه. اسمع لا جاء مثال وللحين عاد اليوم الطيب كيف في اديان والخطا اللي جاء في البيت واللي في الدم واللي جاك وجاء المقرح وجاء الاحباب ذا الشيء اللي يحكمون فيه وباقيين ابو جينا. الله يطول عمرك والسامعين. خلوا على النبي خلوا على النبي قولوا يا الله سمعوا عند الله قولوا يا الله يا الله يمد البلاد والعباد. قولوا يا الله ان الله ينزل سكينته ورحمته علينا ذا اليوم. قولوا يا الله ثم عند الله ثم قولوا يا الله ان الله يجملكم يا المقرح مثل ما تجمل الرجال ذا اول القضيه. اما هي باول قضيه عندكم يا المقرح ولا هي باول القضايا. كل يوم انتم في قضيه وكل يوم انتم